المتسابق الحسين حمزة هاشم، العمر 13 سنة، المحافظة بابل. المتسابق الحسن حمزة هاشم، العمر 13 سنة، المحافظة بابل. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. أول مرة لازم تقول 13 سنة ودقيقة، ياها قبل جايب دقيقة. أنا حجي. إيه، فتقول 13 سنة ودقيقة، هو يقول 13 سنة حتى نعرف ياهو الأول. عيني بس على كيفكم شوي مستعجلين. لا لا ما مستعجلين، لا تخاف عليهم، أبطال ذول، أستاذ يحيى خليهم براحتهم. ترى مصور فيديو وياهم أنا. لا لا خليهم براحتهم، يلا توكل على الله. قل لي يا وين والينا، قل لي يا الميمون وين والينا، راح ابو السجاد لو يريد لينا، راح ابو السجاد لو يريد لينا، انا يا الميمون بيدي جديمتك وين خمش من ريحة بي حسين والله ودعتك، والباري حس وبوقت روحي تلوم، وانتظر جيتك وعيوني جيتني خالي حسين جا وين جيتني خالي، جيتني خالي حسين جا وين راح من ايدي، راح من ايدي. راح من ايدي، انا الميمون بيدي جدمتك وين خمش الله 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 الله. من ريحة بي حسين بالله ودعتك، والباري حس ووقيت روحي تلوج، وانتظر جيتك وعيوني جيتني خالي حسين جا وين جتني جتني جيتني حسين جا وين حسين جا وين راح من ايدي، رد علي. ما شاء الله. سلامتك. ما شاء الله، ما شاء احسنت. الله، ما شاء الله. احسنت، احسنتما، ما شاء الله، ما شاء الله. اخذوا كل واحد مايك. ما شاء الله. استاذ حسام، الله بالخير. تفضل. كويس. جميل جميل. توم بتوم، راح اشوف شو يسوي. توم بتوم قاموا، يلا والله شو نسوي؟ يلا توم بتوم. هم راح تقرون قل. صوت، انا عندي صوت، ما عندي صوت، صوت صوت حجي. ماكو صوت، ما اعطيك صوت. موفقين ان شاء الله، موفقين حبيبي، موفقين. ادعى الله والعباس وادعي من الحسين. ايه. ادعى الله والعباس وادعي من الحسين، تحفظ يا لاهي اليوم ذول الوجيهين. قل لي، قل لي يا الميمون من تقرونها. قل لي يا الميمون من تقرونها، الناس منكم لازم يسمعونها، وانا متاكد، متاكد بجنه الله غاد حمزه يرفع راسه من تقرونها. احسنت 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 سيد محمد، سيد محمود، طيب الله انفاسكم، ما شاء الله. بعد انا ما اقدر اعلق عليكم اكثر من اللي قالوه سيد محمد وسيد محمود، يعني وما اقدر اعطيكم كل واحد عين لان تستاهلون كل واحد عينين. احسنتم. يا حي الله. الله الله. طيب الله احسنتم. أنفاسك. سادتنا الاعزاء، احسنتم، الله يبارك فيكم. أنا راح أبدي التعليق من دكتور مهدي دغاغلة باعتبار له الخبرة في الأداء المشترك، كونه بارك الله. يعني متمرس في تدريب فرق الإنشاد وأدائهم مشترك، فأبدي معاك دكتور. شكرا أستاذ علي. الحقيقة يعني إبداع بكل معنى الكلمة، حيث استمعنا إلى الشابين البرعمين الحسن والحسين حفظهم الله تعالى، التوأمين، وخصوصا مداخلة التوأمين سادتنا الأجلاء السيد محمد والسيد محمود، يعني الحقيقة أعطت رونق آخر وجمالية أخرى أضافت للمشهد، وشكرا على هذه المداخلة اللطيفة، بارك الله بكم. أنا سبق وقلت أن كل صوت على حده، وهذه من أسرار خلقة رب العالمين، يختلف، لكن إذا قروا مع بعض تكاد أن لا تميز أن الصوت لشخص واحد، وربما تكون هذه يعني ظاهرة من ظواهر الخلقة لرب العالمين، جميلة جدا. الأداء مؤثر، ولا يعني أحصل على مفردة أقدر أعبر بها عن جمالية الأداء المؤثر ليصل إلى القلوب.